جمهوري الكريم، مرحبا بكم. الجريمة ديال اليوم تنطلب منكم بعدوا الدراري الصغار، ما تخليهمش يتصنتوا ليها، ما تخليهمش تشوفوها. ما مزيانش الدراري الصغار يشوفوها، ما مزيانش يسمعوا شنو غيوقع، ولا حتى نوصل نقرب لديك المقطع اللي هو تيمسي وسخروا ونقول سير تسخر ولا شي حاجة. على اي حنا مثلا نشاهد الجرائم تنقول لهم باش يستافدوا الانسان او يستافدوا المجرمين، يمشي يعاود يدرك بحالهم او يمشي يدرك بحالها او كذا او كذا. لا، تناخذوهم باش نحاربوا الجريمة، لان ديما تنقولوا النهاية تتكون مؤسفة، خايبة مؤسفة، ونهاية ما صالحاش. حتى المجرم الا كان فيه الاجرام تيقول اللي يطرى هذاك يطرى ليا انا، ماشي تنقولوا في الاخر نجح ولا فلح ولا دار ولا دار، تنقول في الاخر دخل ضربوه مشى للحبس وانتهى. كانوا واحد المجموعة ديال الجزاره، هاد الجزاره تيديروا السواق، عندهم واحد 207 كما سيس 207 بيكو، وتيمشيو هاد الجزاره ديال السواق كتعرفوا. شي واحد تيقول بوحله، شي واحد تيقولوا هذا، شي واحد تيقول هذا، اسماء القبائل تينتميو ليها. هادو تيمشيو من سوق لسوق، مثلا تيتسوقوا سوق الحد، سوق الاثنين، وسوق الثلاث، وسوق الاربع، وسوق الخميس، وسوق الجمعة، وسوق تتلقى حتى دوك المدن مسمين على السوق. مثلا سوق الخميس مسمي على الخميس، سوق الثلاث مسمي على دوار الثلاث. هذا انا لك هما كانوا هاد الجزاره هادو الديور ديالهم هما اصحاب وعشرة بعضياتهم، تيمشيو كل السواق، ولكن كل واحد فين ساكن. هذا ساكن في سوق الثلاث، هذا ساكن في سوق الاربع، هذا ساكن في الخميس، هذا ساكن في جبعة المقرن، هذا ساكن في. وولفوا بعضياتهم واحد القضية، لما تيكون شي واحد فيهم السوق جا حدا دارو تيباتوا عنده وتينعسوا عنده، والصباح تيمشيو للقرنه تيخدموا كاملين، كل واحد يذبح البهيم اللي عنده وتيتسوقوا داك السوق. عاد ما يدخلوا لدار مثلا يمشي يتسوق لحد ويرجع لدارو، يمشي يتسوق ثلاثة يرجع لدارو، يمشي يتسوق لأربعة ويرجع لدارو. بعض الأحيان تتفقوا تيباتوا عند واحد فيهم اللي السوق قريب ليه، تيكون ما فيهم ما يرجعوا من السوق بعيد، وكان السوق قريب تيدوزوا ليه، تيتعشوا عنده وتيباتوا عنده وتيقصروا، والصباح تيتسوقوا داك السوق الآخر، تينوضوا الصباح يتسوقوا. إلا كان بيناتهم واحد القضية اللي كانت شوية خايبة واللي هي سبب هذا المشكل اللي غنعاودوا لكم. كانوا فيما تيتعشوا عند شي واحد فيهم هما بسته بهم تيباتوا عنده، ولكن في العشاء تيسكروا عنده، تيسكروا تيجيو في العشية تيخرجوا من السوق تيدوزوا يشريو الشراب، تيجيو عند داك السيد تما تيديروا العشاء وتيديروا هادي او تيجلسوا شراب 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 شراب. واحد فيهم شي مرة كانوا مشاو عنده الدار ديالو ودخلوا يتعشوا عنده، ولكن جدو الشراب ناضت مرتو قالت لي خرج عليا خياتنا هادو، والو ما يسكروش ليا في داري، جبتي ليا كذا وتجيب لي تقول لي صحابك. هو مسكين كان شوية مغلوب على امره، وكان شوية غالب هذيك المراة وما قد شي. قال لي ما ودي اسمحوا لي انا الله يرحم والديكم الشراب ما تجبدوش في داري، واخا انا تنشرب معاكم الشراب عندي في دار ما يديروش هذا ما. تفرقوا هما مشاو بحالاتهم، كل واحد فين زاد، كل واحد رجع لدارو، مشاو شي جوج مشاو عند شي واحد باتوا عنده، والاخر مشى في حالته. هذا وخا بقى هو صاحبهم في الحرفة وصاحبهم في السواق وصاحبهم في الجزاره، ولكن احتقروه ولاو محتقرينه ولاو تيهضروا عليه. حتى راه غالبه المراة الله ما يحل فمو بالله، انت شو كي تيزربه راه تابع معيط عليه، معيط عليه الداخلية، معيط عليه ديك الهضرة ديال هذا، ولاو محتقرينه من ديك الحادث اللي وقع ليه مع المراة. ديما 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 واحد النهار كان عند واحد فيهم تيسكروا، بيتنا عنده تيسكروا في الليل، تيسكروا ودخلوا تيشربوا داك الشيء، ومرات داك السيد ما كاينه شيء عند امها، وقال لي ما جلسوا نقصروا نتوما غنمشي نجيب المراة من عند امها وهذا وكذا، امها هي ساكنة غير حدايا هنايا. مشى شو ما يسمعوا الغوات، يسمعوا اللبزه والغوات وكذا وكذا. خرجوا قال شنو كاين ما شنو كاين. خرج واحد خويا قال لها صاحبي مريضه عيانه مهلوكه، هو تيقول لها نوضي طيبي الضياف جاو عندي، حشومه كاع ماشي رجلها هذه كاع، قلنا لي مريضه خلات الناس طيب راسك ولا ديال راسك ولا هذا ولا كذا ما هذا. الاخرين جروا صاحبي خلينا نطيبوا راسنا، هي كاين مريضه خلينا نطيبوا راسنا وهذه وكذا وكذا. جابوه دخلوه، ناضو طيبوا راسهم، ناضو نعسوا. ولكن هو ما بغاش تسالي هذيك، وخاف غيبداو يضحكوا عليه ويهضروا عليه كيما هضروا على ذاك الاول اللي الراجل مرتو قالت لي خرج عليه السكريم هنايا. ولا من تيبغيو يتعشاو يمشيو عند داك خينا داك اللي مراتو قالت لي ما تسكرش عندي، واخا تيقول لهم يلاه بغيتو غنتعشاو، ولكن ما شربتش، تقول لا خويا الله مرتك واعرة. حتى هذاك اتفقوا عليه، ذاك الثاني حتى هو اتفقوا عليه، ولا تقول لي غدوز عندي اليوم، تقول لا لا غير سير غير بالصحة، والله تدوز، لا والله الا غيخليها بالصحة. وهذيك النهار شتي كاع فضيحة مع مرتك كانت غطيح شي روح ولا شي حاجة، الله يحفظ احفظ الله. وهذه وهذه وهذه. ذاك السيد نفسه حارة، الجهل وامي ونفسه حارة. هز هذيك المراة اللي ديك الليلة قال لي اخوها سير سيدي اختي مريضه سير طيب راسك ولا هذه، خداها وبدا تيدور في راسو، غيضحكوا عليا كيما غيضحكوا على الاخر، ومراة ما بغاتش تجي ولا عنده مشاكل مع المراة. صحابي ديك الليلة ما نسمع لكش ومشيت تقول لي انا مريضه وهذا وهذا، وبقى شاد مع مراته هكا، ما بغاش يطلق من مراته ديما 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 ديما. واحد النهار سكر مع دوك خياتنا في واحد البار، كانوا خدامين مشاو لواحد البار بقاو يسكروا، جبدوا الحديث على ذاك الاول، هادو ما يعاودوا غيعاودوا على البهايم ولا على بعضياتهم ولا واحد الشفار ولا شي تخربيق، راك عارف الناس المستوى ديالهم ماشي كلهم، بعض منهم. وهو سكر مزيان وقال لهم ذاك النهار المراة كانت مريضه بصح، عندك وصحاب المريضة كانت ديك الليلة فاش هذا صحاب المراة كانت عندي ما بغاش تجي ولا كذا ولا هذا، راه كانت مريضه بصح كاع وهذا. وانا خرجت كانت تقول له كانت امها طيب لينا، مال امها ما تنوش طيب لينا وما عندهاش اختها. بدات ديك الهضرة الخايبة تطرمي تما، كانوا غيدابزوا في ديك البار، غيتشادوا غيدابزوا، ما عندهمش هذا المشكل، هذا مشكل خاوي، شدوا فيه الصداع وشدوا فيه الهضرة، وبدات تهضروا على الاخر هذاك ماشي راجل، راجل ما راجل. حيت هنا عندنا واحد القضية، عندنا ماشي المغاربة العرب كلهم، حنا عندنا زمان اللي قاهر المراة هو الراجل، الراجل صاحبي هذاك عرفتي مرته ما تهضرش قدامه، ولا شي واحد فاهم شي شوية مع مرته تيبداو عليها الكلام مسحور هذاك، والله ما راجل والله. المراة مريضه ما قدش تنوض وما قدش تطيب ليه ذاك الليل وما قدش تجيب صحابه ويسكلا وهذا، مريضه دازت عند امها تكات صافي مشي عندها لقيتها مريضه بحالك. هما هذوك تنوض تصدع مع ديك العائلة في ذاك اليوم انت شارب، وصحابك تا هما ساندوك شي شوية ولاو جارينك شي شوية، ولا خداو القصة يبقى يعاودوها لك شي شوية، هادشي تعاود في البار وتعاود في هادي وتعاود في هادي وتعاود في هادي، تخربيق الخاوي. يلا هو حسب راسو كلاسوك بحال الاخر، تا هو الاخر غالبه مراتو، تا انا غالباني مراتي. اش غيوقع؟ وهذا هو المهم. عفوا، واحد النهار كان قرب العيد الكبير، الجزارة ما يبقاوش يخدموا، واتفقوا هما كاملين وقالوا غيشري من عند واحد خينا واحد القطعة ديال الغنم، حيت الجزاره ما بقات شيء، وغيدخلوا بها السوق كاملين وغيبيعوها كاملين في السوق اللي حدا هاد السيد الاخر اللي مراته كانت مريضه مشات عند امها، ولكن اتفقوا غادي يباتوا عنده، صافي نصلحوا الدولة ونباتوا عندك انت ونبيعوا ونشريو وكذا. داو ديك القطعة ديال الغنم اللي شراو وداو تيبيعوها، وبقى لهم منها واحد المجموعة في السوق تما، واضطروا ديك الليلة باتوا في السوق لان العيد الكبير بقى ليه غير نهار، باتوا تما في السوق مقصرين مع شي وحدين بيعوا الشرايه، وباعوا النهار الثاني باعوا داكشي وجاو عند صاحبهم، جاو عنده غيباتوا عنده. ولكن وقعت واحد المشكلة اخرى، هذيك المراة مسكينة مسعدة تابعها مصيبة، ديك النهار كانت مريضه عند امها، ولكن هاد الليلة هادي اللي جاو فيها ما جلسوا كان حداهم واحد العرس، وهي معروضة للعرس، مشات للعرس، هما جاو دخلوا حطوا داك الشكار ديالهم، دخلوا الطوموبيل، حطوا شرابهم، حطوا هذا، حطوا كذا، حطوا كذا، جبدوا واحد الدواره كما تقولوا فؤاد عند عروبيه، والدواره اللي هي مكونة من الكبده والريه، وراكم عارفين الدواره هذيك هي اللي غيتعشاو بهذيك الدواره، المراة غتصاوب لهم منها هذا وتصاوب لهم منها تشوي لهم منها، راك عارفين الدواره كيفاش تيخدموها العيالات. هو عيط لواحد بنته قال لها فين امك؟ قالت ليه راه احنا في العرس. بنته غير دخلت عليهم، هو كان لقى الدار ما كاين حد، غير واحد ولده اللي حل عليهم، قال لها في العرس. قال سير عيط عليها. مشات البنت ما جاتش، صيفط ولده سير عيط لامك. دخلوا الدار تيشربوا، بدات حشيه الهضرة، عاودي ولا ما تجيب نطيبوا الراس ناس، خلاها تما في العرس. والله تتجي بالله، والله تتجي ما تجي، الله ما تجي. شوية بشوية وقال ولا غيمشي للعرس. مشى للعرس، مشى للعرس، داروا بعيتها والناس حشومه وهي معروضة وهذا وتقصر الناس، جيبهم عيطوا لهم يجيو عندنا هنايا، عيطوا لهم يجيو عندنا هنا، عيطوا ما هذا هما يردوا. سير معاك يلاه خلي السيد. خرجت عنده قالت لي ماك انا ما نبقاش في العرس، مالي انا علمتيني، قلت لي غيجيو عندك صحابك غيديروا هذا، انا سير سيدي دير لهم اللي درتي لهم وهذا وهذا وهذا. حامينا شوية العائلة ديالها. اش دار الشريف؟ دخل عند صحابو وبدا تيشرب معاهم، وبدا تيصاوب لهم هو داك الكبده، وتيصاوبوا تحت وابل ديال حتى الهضرة، انت احسن منا دابا والله تعرف بالله، وانت مزيان كاع، لا خليها في العرس، خليها كذا كذا. ولكن واحد فيهم كان تيلغط، واحد فيهم كان تينقر، واحد مكروه. صاحبي انتم مصري العيالات والله العظيم، لا والله كانت عندي انا والله يا ماما ودير هادي ودير، وفعلا نعيط عليها وتقول لي هادي وحشومه كاع. وصاحبي هاد العياد ما عرفت في شكل تيشعل العافية بالفن، والشراب تيدور، والوقت خايبة بيناتهم وهذا. وذاك الراجل خدام تيغسل ديك الكرشه وتيدير لاخو واحد خير تيعاونو، وهي تبان ليه المراة دخلات الدار، قال لها هي جات هي جات، هو يتبعها. قال لها اش بغيتي تجي دابا جاية؟ قالت لي شوف راه صحاب قصر معاهم، انا جاية غير نهز شي سلعه ونبدل حوايجي وكذا، ونهز شي سخره من هنايا وهذا وهذا وهذا. دخلت لبيتها، حيدت مسكينه المراة يمكن بغات تبدل ديك الشيطه اللي عندها، ولا بغات تبدل شي حاجة. والليل جوج الليل دخلت لذاك البيت قتلها وفتق ليها الطن ديالها وجبد لها الكبده ديالها وجرمها قدامهم. ها كنتوما اللي تضحكوا عليا تصحابوني انا داك الشماته اللي ضحكتوا عليا ديك المراة، ضحكوا عليا انا وهذا وهذا وهذا. ومسكين المراة مشات ضحية، لان كانت تصحاب راسها مجوجه بانسان دار مع وليداتها، مجوجه بحيوان، حيوان مفترس كانت مجوجه به وما كانتش عارفاه. جمعت فيه الكمائل، لا قرايه، جاهل، مسخ، حتى حاجة. وتعرف داك النوع ديال البشر عندهم المراة غا زايدة، المراة تيعرفوها غير لا بغاوها تشغلهم، هادشي اللي كاين. ودار هادشي ويتم ولادو ودار المصيبة، والعرس اللي حداهم ولا جنازه، ولاو داخلين فيها المخزن جا المصيبة كحلة وقعت، وهزوه ولقاو عليه القبض هو ومن معاه وداهم وزيك المراة، وبقى في ذاك الدوار. هاد القصة الان تيعاودوها الناس اللي عاشوها، وتيعاودوها بعد ديك الزلال اللي عرفتهم من بعد. فعلا قام ذاك العمل، حيد الكبده ديالها ورماها قدامهم، لان هو السار عارف الكبده فين كاينه بلاصتها، عارف فين كاينه. بالزربه جبدها ورماها لهم قدامهم وعامر بالدم. المراة مسكينه ما شدها ذاك البيت ما غوتاتش، لانه زرب عليها فف وقتلها. السكر ومعاشرة اهل السوء، اهل السوء والخمر ديال 5 و6 و7 الناس وهذا ما تيخرجش لاباس، ما تيخرجش لاباس. وحنا تعرفوا، حنا عارفين هذا الشيء ومجربينه وعايشين فيه وشايفينه وعشنا في القضايا ديالنا. لما تكون واحد الجماعة ولفت تشرب بعضياتها، واخا يكونوا اصدقاء واحد 5 ولا 6 ولا 7 تيشربوا بعضياتهم وتيشربوا كل ليلة ويقصروا ما تدخلش لاباس. واحد النهار تدخل شي حاجة تفرق بيناتهم، تتبقى شي افكار تدور بعضياتهم، وتيولي واحد ما تيحملش واحد ديما وتيكرهو وتيدير وهذا. واحد النهار توقع المصيبة، وقعت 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 ديما، وقعت بزاف ديال المرات. 6 ديال المساخيط كل ليلة يساليو من السوق وينوضوا يشربوا، كل نهار يشربوا عند واحد. شوف القضية فين خرجات، مشات فيها امراة ضحية، بقاو دريه يتامى، مشى واحد تحكم المؤبد راه في الحبس. نتمنوا هذه القصة هذه تكون افاده لبعض الناس، تكون افاده اش يقد الخمر يدير، واش تقد الهضرة الخاويه دير. اليوم نهضروا على واحد الجريمة وقعت في واحد الدار، واحد الجريمة شوية غريبة، ولكن بجهد الله والروح عزيز عند الله وصلنا ليها. واحد الدار كاينه في دور في واحد الحي، هذاك الحي كان دور الصفيح. من بعد بناو ليهم ولاو دور مزيانين وفيهم ازقه وفيهم كذا وفيهم كذا، ونجحت العملية ديال البناء. واحد العائلة كانت ساكنة تما. هاد العائلة كانت فيها واحد الام والاب وواحد بنتهم وواحد ولد اختهم ساكن معاهم. هذا ولد اختهم الاب عنده شي حوينيت تيبيع ويشري فيه تما قريب، مواد غذائيه. الام جالسة في الدار، البنية تتقرا عندها 14 عام، عندها واحد خوها صغير اخر، وذاك ولد خالتهم اللي عايش معاهم تيبريكولي، مرة مع البناية، مرة مع هنا، مرة مع هنا، عرف ذاك النوع دري شوية فيه شوية البليات، شوية شريبه وشوية الحشيش، مرة كارو مرة كذا، من حقه شغلو هذاك. واحد النهار ديك البنية disparue، طارت، ما عرفوها فين مشات. الصباح كانت في الدار، عاونت امها، مشات للمدرسة وجات وعاونت امها، قدات معها شي غرض وخرجت سخرت معها ورجعات. ولكن ملي قات 3 د العشية ما خرج غير عند شي جيران هكا، خلاتها بوحدها، باها ما كانش، خوها ما كانش، رجعت للدار ما لقاتهاش، ما لقات حتى واحد. قالت بنتي راه عند الجيران، مشات عند فلانه ولا عند فلانه. bon تسناوها شوية، تسناوها، ولكن وصلت 6 د العشية جا داك ولد خالتها قال لها فين مشات بنتك؟ قالت لها راه خرجت، ما عرفت فين خرجت، وانت دسترتيها وانت كذا ولا تخرج شحال في الساعة دابا، هذه 6 د العشية خصها تجي، خصها تدخل، ما تبقاش في الزنقة، سولي عند فلانه. خرجت امها تتسول، سولت هنا، ما سولت هنا، سولت هنا، سولت هنا، البنت ما كاينه شيء، ما جات شيء. طاح الليل البنت ما كايناش، قالت يسولوا ولاد الحومه هما تيساعدوا، ما كايناش. بداو الكذابات، عرفتي انت وقع في هذه الحالة تيبداو شي كذاب يكذبوا، راه شتها واقفة ليه، لا قبيلة دازت من ليه، لا شتها هنا، راه شتها هنا، كتبع واحد الولد ليه، كل واحد اش تيقولوا. ما لقاوهاش، مشاو عند البوليس، داروا البحث لاجل العائلة، داروا واحد المحضر بانهم تيبحثوا على بنتهم خرجت من الدار وما عرفت فين مشات وفين عطات الراس، جابوا تصويرتها، دخلوا عند البوليس، البحث دارت المحضر، صلاة على النبي. لا غدا الناس جاو لذاك عند البوليس، قال لهم اودي حنا اللي طلبنا بعثنا البنت، والبنت راه مشات عندها 14 عام، وحنا مزاوقين، حنا كذا، شنو كيديرونا هذا. انتقلوا معاهم بوليس عين المكان من الدار، داروا البحث ديالهم، ما كاين حتى حاجة، ما جاوش. عطاو الملف للشرطة القضائية، عطاونا حنا الملف، جا عندنا الملف، جا عندنا. وديك الام كانت تتصر على هذاك البحث وتتغوت ونوض الصداع. جا عندنا الملف في نهارو، فاش مشاو الناس ديال الدائرة جاونا الملف بيديهم. جات ديك المراة، مشينا معاها، مشينا للدار فين تعيشوا، سولنا الجيران، سولنا هادي، شكون اللي تيعاوننا؟ ذاك الاب ديالها وولد خالتها تيعاوننا وتيمشي معنا. تقولنا ودي تعرف واحد البنت سميتها فاطمة فين ساكنة ليه. مشينا عند فاطمة، السلام عليكم، ما شتيهاش يا بنتي؟ لا. جبنا شي بنات عندنا تما لديك الدار، تا هما قاسات تيقراو معاها، تندخلوا وحده وحده تنبحثوا معاهم amicalement، حبين تنبحثوا معاهم، ما بغيناش نديهم للشرطة القضائية. واش شفتيها ولا؟ واش عارفه معها شي ولد تمشي معاها؟ واش عندها شي صاحبه؟ واش عندها شي كذا؟ واخا عندها 14 عام. ما لقينا شيء، البنت ما كاينه شيء. النهار الثاني هذا في الليل ديال النهار الثاني، في الليل ديال النهار الثاني وقعت واحد الواقع. شي واحد ديز في الليل، بان ليه شي واحد في السطح ديال ديك الدار بغى يرمي شي حاجة، هاد شي حاجة بغى يرميها، ومن شافو ردها، هو عارف ديك الدار بنتهم ما كاينه شيء. دق على دوك الناس، قال شي واحد في السطح، ما في السطح كذا، ما هادي كذا. قال لي ما عرفتش شكون اللي في السطح، فلان، طلع لقاو ديك خينا. قال اش كاين؟ قال لي شفتو بحال غير رمي شي حاجة، اش غنرمي انا؟ ما نرمي هادي ما هادي. تيلقاو البنت، نشعلوا الضوء في السطح وداك الشيء، واش انت كنتي هنا؟ واش طلعك دير في السطح؟ ما طلعتي في السطح. تيشوفوا لقاو البنت مخبيه في واحد القنت حدا واحد البرميل، هو خبى هذيك الساعة حدا البرميل، حاول يغطيها ولكن طلعوا شافوا، عيطوا لنا، جينا حنايا علمونا، جينا لقينا البنت تما مقتوله. شدينا ذاك الولد، دينا والديها، دينا المعاينة اللازمة، دينا البنت ل la morgue، مستودع الاموات، داروا l'autopsie، البنت مغتصبه. تم افتضاد البكارة ديالها. وتنعاود نقول. يكونوا الناس يتصنتوا بحال الجرائم، يتجنبوا الحضور ديال الدراري الصغار تما في الدار باش ما يبقاوش يسولوا بزاف. واخا تفهموني نتوما، الدراري الصغار ما تفهمونيش، ولكن ما تشرحوش لهم، ما تجلسوهمش السن. افتد بكرتها، كانت عزبه ولات مراه، والبنت مقجوجه من عنكها ومكرفسه مكرفسه. شي معركة وقعت ليها، شي مدابزه وقعت لها البنت هذه. دينا داك ولد خالتها اللي كان فوق السطح، ديناه. قال لك لا، انا سمعت شي صداع، سمعت شي تخربيش، سمعت شي حاجة وطلعت نشوف شنو كاين. ايوا شنو كاين؟ لقيت، ما لقيت والو. البنت ميته حداك، كيفاش ما لقيتي والو؟ البنت هذاك ومغطيه بباش. كان ما عرفت، الباب ديال تحت يكون محلول، شي واحد طلع حطها تما، وانا مالي؟ انا نقلبوا في الحومه، قلبوا بغى يدهشرنا، بغى يدوخنا. وهذا شدينا فيه سيدنا كان تام الباب محلول، لان عندهم الباب واحد، هذا الباب تيطلع السطح وهذا تيدخل الدار. هو تيقول بك الباب هذا محلول، سمعت شي حاجة طلعت للسطح، راه شي واحد طلعها. اذن هذا اللي طلعها يكون غير الجيران ديالهم، شي واحد ساكن هنا، شي واحد ساكن هنا قريب لهم، ولا غيطلعها. ما يمكنش. كيفاش هاد القضية هادي؟ انا تنبحثوا معاه. لما مشات يديروا l'autopsie، مشاو الاخوان معاه تما، la brigade concernée اللي هي ال brigade ديالنا. انا ما مشيتش ذاك النهار، مشاو، انا بقيت تنبحث مع هذاك في البيرو. ما مشاو معاه l'autopsie، لقاو خداو شي حاجة من ضفارها، كان مشدود عليها شي حاجة هنا، شي شعر وشي حاجة من ضفارها. خدينا شي بصمات من واحد الميكه اللي كانت تلوى فيها. لقينا عندها شوية الشعر في التبان ديالها، داك ال slip ديالها، شعر داك التبان ديالها، وداك الشعر ظاهر شي 10 الشعرات ولا 12 شعره. انا ما نشرح لكم علاش. جمعنا داك الشعر، جمعوا الناس مسؤولين ديال التشخيص القضائي، جمعوه وداوه. وديك الساعة كان بدا l'ADN في المدير العام الامن الوطني، كان بدا l'ADN، بداو يخدموا l'ADN. شدينا داك الشيء وديناه، وخدينا الشعر ديالها، الشعر ديالها، وخدينا الشعر ديال داك المتهم ولد خالتها، دينا الشعر ديالو، ودينا الشعر ديال امها، ودينا الشعر ديال باها. كاع الجوار ديالها خداو لهم الشعر، جاو عندهم تما خداو لهم الشعر وديناه. والسيد بقى تحت الحراسة عندنا في المكتب، تنبحثوا معاه. مشى داك الشيء، مشاو الاخوان للسياره، مشاو المدير العام الوطني وبحثوا، وثبت بان ذاك الشعر ديال ديك خينا ولد خالتها. ومنين جا ذاك الشعر تيكون تما؟ منين جا؟ جابوه، قال لك اودي الشعر ديالو. هو بقى هذا طالع الجبل. شرحنا ليه، قلنا ليه يا ودي انت دابا ما عرفت شي حاجة، راه البصمة ديالك هي ديالك، واخا يجيبوا 70,000 بصمه، راه البصمة ديالك بوحدك، خلق الله بوحدك في الدنيا عندك ديك البصمه. ما عمرهم في التاريخ ديال الاجرام لقاو شي بصمة تيتشابهوا، واخا التوام، لا، البصمة ديالك بوحدك، والشعر ديالك بوحدك، و l'ADN ديالك بوحدك. كاع ما تقول ما شعري انا خلاو ديال الناس ولا كذا، الشعر ديالك اش كان تيدير تما عند هاد البنت هادي؟ وزيرناه مزيان. وداك الشعر منين جا؟ السيد مسخ، هو في حالته عنده الشعر بزاف هنا في طوابقو، في الاماكن اللي هي حساسة ديالو. ولما كان تيداز مع البنت باش يغتصبها، كانت تشد فيه في كل بلاصه، شداتو حتى في الشعر ديال هذا ديالو، شداتو في الشعر ديال هنا والشعر ديال تحت شداتو، كانت تدابز معاه وبقى في طفارها وداك الشيء. هي قومات، ولكن غلبها هو صحيح صحيح، والبنت صغيرة عندها 14 عام ومقدار دار فيها اللي بغا فوق السطح. ولكن حنا من جينا علاش ما لقيناش البنت؟ حنا قلبنا ما لقيناش. كاين واحد البرميل صغير زرق، تعرفوا دوك البراميل الصغار الزرقين، تيديروا تقريبا تيديروا فيهم شي 50 لتر ولا 100 لتر زرقين ديال البلاستيك. هذاك اش دار؟ دخلها وقلب البرميل وداروا في القنت، حط حدا شي كربات وشي صنادق وشي حاجه. حنا من دخلنا البرميل واقف، برميل صغير ما يمكنش البنت تدخل تما عندها 14 عام. قلبنا مزيان، كاين هي في البرميل. ولما طاح الليل بغى يحيدها من البرميل، بغى يرميها في الزنقه، بغى يرميها من سطح الزنقه، يقول باش يقول شي وحدين جاو حطوها تما من الزنقه، جاو حطوها تما. ولكن هذاك اللي شاف واحد تيدلي ورجع كان كافي باش يدق على مالين الدار، يقول شي واحد بغى يرمي شي حاجة من الفوق. وتصيد فيها ولد خالتها وقال لينا بالحرف: انا كنت بغيت نتزوج بها. كيفاش غتزوج بها وانت؟ انت في عمرك ما عرفت 35 والبنت عندها 14، انا كنت نبغيها، في الاخر بينت لي ما تبغينيش، ما غتزوجش بيا، وكنتي تسناها. انت بديت تعطيها الفلوس، بديت تقرب ليها، عندها 14، تسنى دير 18، ربما تبدا الراي ديالها وتبغيك، تسنى دير 20، تسنى ما تبقى ما تتزوج، واخا دير انت 40، الا درت هي 20 و 22 ربما ما تبقاش يتزوج بها، ترجع لك لقاتك راجل، بقات كتخدم وبقات capable وبغاتك وهذا وهذا. علاش درتي هذه الروينه هذه؟ علاش درتيها؟ غير من اجل تغتصبها، درتيها من اجل الرغبة الحيوانية ديالك في هذه البنت هذه اللي عايش معاها وهذا، وهي تلقى في الحومه كلها تتقول لهم خويا الكبير. لما تنبحثوا تيسولوها الناس تيقولوا خويا الكبير، لانه لما جيت انا تنبحث تما في الحومه، تنكملوا البحث ديالنا كيفاش كان عايش معاهم، واش ما كانش، واش كان شي مخاصمة قبل، انتقام ولا شكون، واش عندها. هي عايشه مع امها ومع باها وخوها الصغير، خوها الكبير. تتقول لي خويا الكبير، طالقه في الحومه بان خوها الكبير. وما انت تبغي تعيط لها تقول تكلمي خوك، ومن تلقى خوها تقول دخلي للدار. واخد الناس ما واخدينش على ولد خالتها، خوها. هو عارف هاد القضية وقال لنا، تقول لك اختي خويا، لكن تتقولها ليا، ايوا كبرت على يديك فاش كانت صغيرة وهذا وهذا وهذا، ودرتي هاد الجريمة هذه. في الاخر اعترف المنسوب اليه جملة وتفصيلا، ومشى للحبس وتحكم ب 30 عام ديال السجن، وراه باقي في الحبس لحد الساعه. والبنية مسكينه ضاعت من 14 عام. شنو غادي نستافدوا من هذا الشيء؟ وديما تنقول شنو نستافدوا من هذا الشيء؟ واخا يكون القرابة كما كانت القرابه، واحد يعيش معاك في دارك من غير ولادك، كما كانت القرابة شوية الاحتياط، كما كانت القرابة وكما كان الجوار يكون الاحتياط. راك شو داك الدري عندنا ديال طنجه، داك اللي قتلو من الجوار، جيران. ديما يكون الاحتياط، ما تهم واحد، ما تقول شي واحد بعدنا هذاك راه فيه وفيه، ولكن يكون الاحتياط، يكون الاحتياطات وعينك ميزانك. بنتك تدخل عند الجيران، تدخل عند الجيران، ولكن الجيران عندها صاحبتها وعندها اربعة خوتها، يقول لها ما تكونش فلانه، ما تدخليش عندها، اذا كانت تجي عندك للدار. هذا الاحتياط يكون، وتكون الصراحه، تكون الصراحة ما بين الام وبنتها، ما بين الاب واب ديالو. الصراحه، كون الصراحه. بنتك تقول لبنتك ما تدخلش عند فلان، بقاش داخله عندها، وتقول لك علاش هكاك هكاك، علاش هكاك؟ لا، شي نهار بنتي ما تكونش امها داك الشيء، يكون غا خوها ولا يكون هذا وشدك ويدير لك. تدير لها غير في راسها واحد النقطة في راسها صغيره، دير لها في راسها صغيرة ديرها. هاد البنت هادي ماشي حنا نقولوا امها علاش ما وصاتهاش، ولكن قد تقول لها واحد النهار ما نسيش بنتي بان راه ولد خالتك قد يتزوج بك. معناه يتزوج بك، معناه يقد يفكر باش يغتصبك ولا يدير شي حاجه، وراه ماشي خوك، راه ولد خالتك. وهك وهك مزيان يعيش معنا، كاحتياط يكون، وتكون تعلموا الصراحة ولادكم. كانت هذه البنية تتصالح امها بكل شيء، راه قال لي ذاك النهار وقال لي وعطاني فلوس وقال لي وجاب لي وقال لي، ما تبقاش هذه المشكله. كون ما عاقت به اش بغى، ولكن كانت بيناتهم هي مصارفه كما تيقولوا، عطيتها وتنعطيها، تجي اللي بغاتو تنعطيه ليها، وكنا تقول لي واخا، وبعد ما تدير لي هذه، وكنا تنطلعوا للسطح تتخليني غير كذا وما تخلينيش ندير كذا وهذا وهذا. mais كانت علاقة بيناتهم. نقول لكم ما كذبش علينا بالفلوس، ما كذبش، لان حاصرناه بالاسئله، حاصرناه وعندنا ما يتمنى وكانت يعطيها الفلوس، لان عندها واحد صحابها بعض المرات كانت تجيب فلوس، بعض المرات كانت تجي 50 درهم، تلقى عندها 100 درهم بسبب قدام باب المدرسة تشرينا هذه وكذا وكذا. با واش تعطيها؟ لا، خواتي كانت تعطيها. اذا الصراحة اللي ما كانتش ما بين الام والبنت، الصراحة تقول نهار بدا تيعطيني ولا تيقول لي هاكي، تيدير لي هاكي، تيدير لي هاكي، تيقول، وكانت الصراحة ما كانش وقع هذا الشيء هذا. اليوم تلقى بزاف الامهات، بزاف الاباء، ما كاين الصراحة بينهم وبين ولادهم. اودي صالح الدري بكل شيء وصالح بكل شيء، وعلموا يصالحك اذا ما قدرش يصالحك، حيدوا لك الحائط ديال الحشمة بيناتكم باش يصالحك وتصالحوا. الله يرحم ديك البنيه، ونتمنى من الله هاد الجريمة تفيد الجميع. والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا غادي نهضروا في واحد الموضوع والله العظيم حساس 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 بزاف. نهضروا واحد 5 دقائق ولا 7 دقائق ولا 3 دقائق باش ما ناخذكوش من الحلقة ديالكم. دابا تتشوف les ronds-points في المدارات، في الشارع، في المدارات، وحدين تيسعوا في المدارات. مالين السؤال، تيسعوا، تيطلبوا، كنا تنسعوا الله، تيطلبوا في المدارات. هاد الناس ماشي شادين شي قنت في المدينة وجالسين فيه، ولا في شي سوق وجالسين، او تيتحركوا في شي بلاصة فيها الخضاره والبيع والشراء وتيمدوا يديهم. هاد الناس جالسين في المدارات وسط الطوموبيلات، وسط الطوموبيلات، وحريفيه، هذيك هي خدمتهم. يومين تلقاهم تما شادين دوك المدارات. كاين مول الطوموبيل مسكين اللي سايت، تيوقف عليه واحد بجنبو تيدق عليه في الجاج. عمرو المدارات. وقلدوهم شي وحدين افريقيين من الافارقه، قلدوهم حتى هما ولاو شادين المدارات. والبوليسي de la circulation تيحمقوا فيه، تيصفر حيد من تما، حيد من تما، يهربوا من ليه يمشيو ليه، يهربوا من ليه يمشيو ليه. تيجوا البوليس تيشدوهم تيديوهم، من بعد تيغبروا واحد شويه، تيبان لهم مشاو عاوتاني المدارات. انا شفت واحد تيشرب ديال راسو معوق هكا وحضيته، وتيمشي لهيه حدا واحد الشجرة وحط واحد القرعة تيشرب وتيرجع. انا عرفتها ماشي الماء، ومن غفلته مشيت لقيتها الماحيه، تيشرب الماحيه. واحد النهار واحد تيهضر معايا، ريحه الشراب تتهضر منه، هو تيسعى في ديك المدارات. كل واحد داير شي لعبه في ذاك المدار. كاين اللي داير العكاكز تيسعى وتيعرقل السير ديال الطوموبيلات، تيعرقلو بالعكاكز ديالو ويشعل الضوء الخضر، الطوموبيل تيبغي يدوزو وهو تيبقى قاطع ومعرقلهم، وحريفيه ومهني ويومي تيدير داك الشيء. الارباح ديالهم تتعدى 300 درهم 400 درهم في النهار، لانهم انا بحثت وعمقت البحث ولقيت واحد المرة تمشي لواحد la pharmacie كل نهار، عندك la pharmacie تعطيه السوانت، تعطيها الوراق، قلت شحال تعطيها؟ تقريبا قالت 300 درهم 400 درهم. لقيت واحد تيدير اعاقه، معوق، عنده واحد خينه، عنده واحد الكيوسك حداه، من تيسالي وتيمشي للكيوسك، تيخلي مول الكيوسك 40 درهم 50 درهم ديالو باش تيصرف ليه هو السوانت اللي تيعطيه. وقلت له يا ودي دخلناك بالله شحال؟ قال لي السي عبد القادر والله العظيم بعض المرات تيجيب لي 30 فرانك 40 فرانك 25 فرانك، هذه يوميا. ولا هاد الناس مثلا تيربح واحد 40 فرانك ويقول نمشي نغبر واحد السيمانة حتى نقضي بها، ولا نغبر واحد اليومين 3 ايام. تيشد هو 40 فرانك احسن من موظف ديال الدولة في واحد المكان اللي تيدير عرقله ديال السير وتي déranger البوليسي de la circulation و déranger الطوموبيلات وصحاح وتيتلو ديك الطوموبيلات تدور ما تدور. وقلدهم كما قلنا الافارقة ولاو عامرين، ولا الواحد مسكين كان المراة تخاف غير تيقرب لها تسد الدجاج، صحابو غيستقبل ال portable هذا ما هذا ولا يحشمو. كاين اللي داخل كروسه شاده ولد ماشي ولدها ولا معوق، ماشي ما عنده حتى علاقة بها. ما كل مرة تلقاها دايرة ولد معوق، بعض المرات واحد غير مغطي رجليه زعما راه مريض هو. في الاخر تيجمعوا الكروسه يبقاو غاديين بحالهم، تيلعبوا شي لعب تيبقاو يديروه وتيبقاو يدوروا وسط الطوموبيلات. ولكن الغرض ديال من؟ في كاين الخلل، في كاين الخلل ديال من؟ واش الخلل ديال البوليس؟ راهم تيجريو عليهم تيشدوهم تيحيدوهم. ديال من الخلل؟ شكون سبب هذه المصيبة هذه؟ واش انا بغيت نحيد المساكين من الشارع؟ المساكين اللي تيسعاو انا ما قد شيء باش نعطيهم باش ما يبقاوش يسعاو، ولكن اخويا وسط المدارات، وسط الطوموبيلات، وسط الطوموبيلات يوميا خمسة ستة وسط الطوموبيلات. كما قلنا في كاين الخلل، كاين الخلل في مول الطوموبيل، فهادوك هما اللي الطوموبيلات، هذاك من الطوموبيل، هذوك الناس اللي قاطع هما اللي تيبقى يهبط ويعطيه هاك، تيعطيه هاك، لانه القل يعطيه، القل يعطيه. تشوف راجل قدو قدا صحيح ولا شي واحد دار ديك اللعبة ديال هكا تيدير فمو بالعاني، ولا اخر تيمد ليه، وحده هزه دري هنا وهذا ولا اخر تيمد ليه. انا بغيت نمد لك اخو، بغيت دير الاحسان حتى تكون نازل من طوموبيلتك وغادي في الزنقة وتلقى شي واحد في الزنقة ما تيدير على القناة السير، ما تيدير حتى شي حاجة وما ديتي شي حاجه، الله يعطيك، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك، عطيتي شي حد فقير، الله يعطيك الخير. ولكن عرف لمن انت تعطي، لا عرف لمن انت تعطي. شوف دوك المحترفين اللي محترفين هذه المهنة هذه ما تعطيهم شيء باش ما تشجعوهم شيء. راه ولات احترافية، ولات مهنة ديالها، مهنة مهنة مهنه. وعينك ميزانك اصاحبي، خمم شي شويه، عينك ميزانك. شوف ذاك المسكين مسكين اللي غا حاضر راسو ودايزو مد ليه. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل وتاخذ بعين الاعتبار. الحلقة ديالنا اليوم، واحد الراجل تاجر، تاجر راجل لاباس عليه، تاجر تيبيع ويشري في المواد الفلاحية وعايش مع وليداتو، عنده جوج ولاد وبنت. البنت مزوجه عندها راجلها وليداتها قريبه ليه، ساكنة قريبه ليه. جوج ولادو عايشين معاه، واحد كبير في العمر عنده واحد 30 وواحد صغير باقي قاصر عنده 16 عام. ولادو تيعاونوه تيعاونوه. هذاك الكبير تيسوق ليه الكاميو، عنده كاميو ديالو تيسوقو، وهو واخا عنده كاميو عنده واحد الطوموبيل اخرى، واحد 207 مرسيدس 207. شحال تنجبد المشاكل في هاد 207 او مالين 207 مرسيدس. غادي يدوروا فيها شي نهار، لان ديما الجريمة تلقى فيها انا شي 207 ديما، حيت كاين اللي يدير منها دار وصرا ويخدم بها تتستر، هي تتستر. هذاك الولد الكبير عنده كاميو تيسوقو، الولد الصغير خدام مع باه، ما قراش غا تما تيتلافط، وعنده مراته، مزوج عنده مراته، مراته مراة بنت بلادو ومزوجها في البلاد فاش كانوا في البلاد قبل ما يجيو للمدينه، ومراة بقدره وصحيحه صحيحه. المراة حسب ما جاني في المسطره مسؤول الاخوان، مراة مقدره وصحيحه، هو شوية ضعيف تيكمي تيخربق شي شوية هنا وهنا هنا وهنا. كان عنده واحد صاحبه حتى هو تيبيع المواد الفلاحيه، صحاب في الحرفة كما تيقولوا. وهذاك صاحبه كانت عنده مراته ولكن ما كانش عنده الدراري، ما مزوج شيء، ولكن مزوج واحد المراة ما تتولد شيء او هو ما تيولد شيء. هذاك الراجل ما تيولد شيء او مرته ما تتولد شيء وعايش معاها، وذاك الراجل مبلي، وهذاك صاحبنا صاحبو، وتيقصروا. فين تيقصروا؟ عند داك الدار ديال داك اللي ما عندوش الدراري، تيقصروا هو ديما، تيجيو تامو الخير قصيرة وهذا وهذا وهذا. هذاك ما نسميو شيء الحاج كل ساعة، نسميوه السي عباس. هاد عباس عندي واحد صديق سميتو عباس، غيقول انت ديما تدور عليا تقول انا سميتي عباس ما عباس ما عباس، اللهم نسميوه شي سميه اخرى من غير عباس. انا ما عرفتش دابا شنو غادي نسميو، شنو عزلت ولا نسميو. حتى التقنية اللي معنا دابا كل واحد تيدير لي شي حركة من لهيه، واحد تيقول لي على صاحبه اللي حداه، واحد تيقول لي على كذا على كذا على كذا. ايوا نسميوه المهدي حسن. هاد السي المهدي، هذا الراجل الكبير اللي قلت لكم اللي عنده وليداته ثلاثة واللي هو تيدير في الفلاحة وهذا، كانت فيه واحد البلية الاخر صاحبه عارفها، مرة مرة تيشوف شي بنيه، مرة مرة تيقلب على شي وحده زهواني كما تنقولوا، عينيه خضرين، مرة مرة تيمشي يزها شوية هنا يزها شوية هنا شوية، الاخر عايق باش تيدير. ولكن كان من تيجي تيعاود لصاحبه فين مشى مع ديك اللي مشى معاها، شنو داروا، شنو تعشى، شنو كذا. الاخر تعرف بانه تيطحنوه، victime، ضحية تيطحنوه، عارف صاحبه عنده فلوس ولكن من تيمشي مع شي بنت في الزنقة تطحنو. حتى من كان تيقصر هو وياه وتكون الاخر معاه جا معاه السي المهدي جا معاه شي وحده، تيشوف الاخر شنو تيعطيه وشنو تدي منه. تيمشي يجيب بنات صغار ولكن تيخلص عليهم فلوس. كان تيقول لها ودي شوف غير شي وحده تكون ديما معاك، وهذا احسن لك كنت تمشي تقصر هنا شي نهار تخدم في شي بلاصة ولا كذا ولا كذا. اقول لها انا ما خصني كاع شي وحده، انا مرة جا شي وجبة نمشي مع شي وحده والصلاة على النبي. تيقول لي لا صاحبي شوف شي وحده وتكون معقولة وثابتة، حتى لا وليتي معها ديما خا تجي عندنا هنا للدار، الدنيا مادام هانيه. ولكن باش نقول لك انا تجيب عندي شي وحده كل مرة وحده كل مرة وحده نتشهروا نوليو هذا نوليو هذا، داري محترمه وكذا كذا. تيقول له شوف لي انت يلا انا كلو بيدك، شوف لي انت يلا. الاخر عارف داك السي المهدي، عارفو عنده فلوس كثار منه، عنده راس مال. هضر مع مرته قال لها هذيك اختك اللي مطلقه اللي في تيفلت، اختك اللي في تيفلت مطلقه، كون جات هنايا غتدور تما، كون جات تعرفت غير مع هاد الحاج هذا والله تتاكل مع طرد الخبز. هاد السي المهدي والله على كلات مع طرد الخبز، تهلا فيها واختك زوينة، الصلاة النبي راه زوينة اختك، مالها جالسة تما تمشي مع هذا يضحك عليها، تمشي مع هذا يكذب عليها، اش غادي تما ما تبقى تخلص تاكلها. ما قالت لي مالي انا نقولها اختي ولا؟ قال لها انت غا قول لها تجي، غا قول لها تجي شي نهار نتعشى مرحبا بها. الاخرى قالتها لخاتها، قالت لها اجي عندنا جلسي معنا واحد الليلة قصري معنا، راه يكون واحد السيد صاحب راجلي ضرايف يقتلك بالضحك والله العظيم، تيجيو تنقصروا. الاخرى جات واحد النهار، جات وجات ضيفه وجات مقاده، جاك باك المهدي هو يلقاها. قال لي شكون هادي؟ قال لي خت مدام. او خت مدام هادي، او شحال انت الكبيرة ولا اختك اللي لا؟ قالت لي انا الصغيرة. مطلقه، عندك شي وليدات؟ عندي بنيه. ولاش طلقك؟ ايوا بغا الله يعطي البو شي مصيبة، هاد ولاد الحرام يطلقوك بحال هكا بنات الناس حشومه كاع، والبنية عايشه معاك بقات تقريها وتنساهم معها، لا اله الا الله، هاك بحال هكا الرجال حشومه كاع. البنت دار راسو ظريف وكريم والرجل تيحن على العيالات وكذا وكذا وكذا، واش بغا عندك اش بغا؟ والبنت تتقراش؟ تتقرا في سكويله، في سكويله تتقرا، تتخلص عليها، تخلص. هاد المرة قولها لي الله يرحم باك، قال صاحبه قولها لي في الوقت اللي تبغي تخلص المدرسة الله تنساعدوها تخلص المدرسة، مالها حشومه كاع. باغي تقرب ليها، هي الشبكة تدور عليه، هو تيصحاب هو تيدور عليهم الشبكة. اجلسوا قصروا الليل كلهم مقصرين، النهار كلهم مقصرين في النهار. ان با الحاج با عباس با المهدي عباس مسكين هاد صاحبي، هاي انا غنتخاصم معاه، تا هو سميه عنده عباس، ما عرفت منين جاي عباس هادي، عباس هو تولى. تنعتذر الناس اللي سميتهم عباس، اسمحوا لي، حنا عائلة ديما تنهضروا العواشر هادي تنقصروا بعضياتنا، عافاك خليونا. هذاك السي المهدي دابا المهدي عندي ولدي تيضحك حيت عارف سميتو دخلت، معليش. هذا اين هذاك السي المهدي بقى مقصر، هبطت العشية قالت لهم الاخرى خصني نمشي، البنت غتجي وغتشدها غا الجيران والمركوب. هو يقول لي هذاك دابا فاش كانوا مقصرين، هذاك نسيبها تيقول للسي المهدي، تيقول ليه الدريه اللي قلت لك الا بغيتي شتي هادي رسمية، ديك البركة اللي عطيتيها الله يخلف، ورسميه، وحتى الا جات غتجي عند ختها، وانت تمشي هنا وهنا تخسر فلوسك وكذا، وشنو غتحصل؟ ومرتك واعرة، ونيت مرتو واعرة، ومرتك واعرة والله تدير لك شي مصيبة، انت غتعطل تدير لك مصيبة، انت كذا. عاود ثاني متى تيقول الحاج، تيقول المهدي الدريه اللي قلت لك واش دارك؟ ها شتي الزين كيدير الزينة، لا خلاص لا كان شي حاجة مخبيه. صافي هكا با المهدي صافي قال تهنيت، لقيت مع البنت زوينة، لقيت اللي بغيت. هو بغات تمشي، قال ليه غتمشي ولا؟ هذا نسيبها غتمشي، وخليني السي المهدي دايز يدوزك من تم على بلاصة الطاكسيات. قالت لي هي الله يكثر خيره، قال لها المهدي ايه انتوها ما خاصين والو، انتوها نوضي يا بنتي نوضي، يا بسم الله نوضي، هو ما تعطليش عندنا باش ترجع عندنا ان شاء الله. قالت لي هي ما تعطليش بحال كذا، سير معاه سير معاه سير معاه، يلا بنتي يلا المركوب موجود الحمد لله، سيري كورسه مالك انتيا، سيري كورسه زعما انا نخلص. ركبها، خرجوا ركبها، اركب في الطوموبيل. تعرف دوك الناس في ساعة دار السيدي ديال الشيخ زمان الزهواني، طريق الرباط يا وليدي، ها طريق الرباط غادي ويا مع طريق الرباط، طريق الرباط عارفينها فيها الغابة، دايز من تما فات في غيمشي لدارو، جات في غيفوت الطاكسيات ومشات تما طول اخرى كاع ما تتسولوا فين غادي، اللي فراس الجمل فراس جماله. هو يبان لي واحد la piste وسط الغابة، هو يدخل دخل وسط الغابة لداخل. جلس معاه انا نريحوا شوية هنا نهضروا مع بعضياتنا قبيلة، ما قدرتش نهضر معاك قدام اختك وهذا، انا راه عجبتيني الصراحة، وانا المخسور ديالك راه على حسابي، المخسور ديالك راه على حسابي، خصك شي حاجة للدريه خصها غتقرا مزيان وعلى حسابي، ولكن ما نبقاش نسمع لك هذه ولا هذه. دار واحد ال contrat بفمهم، ال contrat ديال قابله ما قابله قابله ما قابله. ابا الحاج السيدة معاه في الغابة وحده في الطوموبيل، ابا الحاج هو ديال معاها اللي في راسو، هي تشوف غير مصلحتها. وتم ذلك بينهما، وتعطلوا شوية تهبط الحال هما في ديك الغابة مريحين مقصرين، داروا اللي بغاو، ما كاين لاش نبقاو ندخلوا في الهضرة بزاف. او بغى يمشي في حالاته démarra ويتغرق ليه الطوموبيل في التراب. لا بغا هو الغابة غرقت، بقات يكسيري عليها وتتهبط هي تتعاونوا، عندها واحد الصباط تدخل مع اري العواد من هنا يدخلوا الخشب، ذاك العواد يا ربي ديال الشجر قطعوه تحت الرويد وتيحفر الرويد بيدو باش هذا. طار ليها واحد القدم ديال صباطها هي طار ليها تما وهي تدفع معاه، عمرت بالرمل، زاد شوية بقات تكسر الطوموبيل، ترسي الكارده، ترس الكارده ديال الطوموبيل، ضربت ليه لتحت، بقى الزيت تيهبط في ال carter، الكارده ضربت في ال carter من دارت، بقى الزيت تيتكب، والصلاة على النبي. وهبط الحالة ولد عمي اللي تيطيح، قال لي يلاه دخلت الطوموبيل، سد الطوموبيل، خرجوا جنب الطريق، غادي تخرجوا وصل جنب الطريق، هو بدا يشير، غادي بالي تيشير. من حسن حظه داز واحد خينا من ولد قبيلته، داز واحد pick-up تعرفوا شي اللي هو يدور مع واحد جوج صحابو. امالك قال لي ما ودي الطوموبيل راه عندي ليل داخل، لا اله الا الله، ترس ديال الكاردا فينك، يلا دخل ابو دارو، دخلوا وراها لهم، اي غرقتيها. دوك الثلاثة اللي معاه داك مول الطوموبيل، دوك الجوج مول الطوموبيل، حفر تيتعاونوا، ربطوا الطوموبيل، بقاو جارينا، خرجوها حتى جنب الطريق، زيد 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 تحطوها. قالوا بارك خلوها هنا، صافي صافي خليوها هنا، صافي صارت عندنا، سير الله يرحم الوالدين. امشاو في حالته. قال لي ما وصلوني انا الدار، انا بنت وصلوا الدار. شكون هذه؟ الفاميله، الفاميله ديالي. كنا هنا عند الفاميله هنا في الغابة، وكنا دايزين من هنا. انا تنقول لكم هادشي واخا كاين في المسطره، عارف كون غدور الهضرة، حيت هما قالوا قال من فاميلتنا، من فاميلتي. هزوا السيدة، هزوهم جوج. الحاج طاحت عليه فكرة زوينة، قال الاخرى، قال لي غادي نمشيو للدار، نقول له ودي راه هادي نسيبت، راه تيعرفوا راجل اختك ومرتي تتعرفوا، نقول لها نسيبت ما وكان المركوب، قال لك وصلها معها، كانت جاية الضيفه، وصلتها ما لقيناش الطاكسيات تبات عندنا، كوني مطورة. قالت لي كون هاني ولا عليك. ادخل للدار ودق ويلقاها، لقاتو امراته لاباس بخير، زيدي شكون هادي؟ قال لها نسيبت صاحبي، راك عرفتيه؟ قال لي بيع شري معنا. اي اش تاتي؟ راه خت مراتو هادي، خت لطيفة، خت لطيفة هادي، انت خت لطيفة. انا خت لطيفه، كي دايرة بنيتي؟ لاباس؟ هنيتون، زيدي زيدي، مالك؟ ها الصباط ديال القدم. اييه زيدي زيدي. قالت لي انا بغيت نغسل رجلي، كان شي لافابو هنايا، بقيت غادا في الرمل وكذا. وين الرمل؟ دوزي غسلي دوزي. مرات تشوف فيها ولادو حاضرين تيشوف، surtout واحد الغروج ديال ولدو تيدير فيها. كي داير لطيف؟ لاباس، تعطلت عندهم وانا والدريه عندي تتقرا، واختي نمشي للدار لان عندها المراجعة في الليل والجيران تيشدوها. ايوا حتى قال لي الحاج، لقيتو الاستاذ مسكين تما جلس معنا. قلت لك وصلني الطاكسيات، لقينا الطاكسيات ما كاين حتى واحد. قالت لها مرحبا، تعشى يا بنيتي الصباح وسيري وهذا وهذا. الحاج قال لولادو سيروا هزوا الكاميو، غتمشيو على طريق الرباط، غادي بحال غاديين غادي تبقاو غاديين، غتلقاو الطوموبيل واقفة في الخلا، وجيبوها، جروها وجيبوها، وردوا بالكم الطريق. الله يرضي على ولدك، الله يرضي عليكم. حاجة راني نصلي العشاء، دوك بجوج اللي تيثبتوا عيالاتهم صلي العشاء صلي الفجر، راني نصلي العشاء كما تتقول المراة، قالك تصلى العشاء، نتصلى العشاء وجلس معاهم. الدراري مشاو لقاو الطوموبيل تما، او الطوموبيل شنو مرسى الكارده، حزموا ديك الكارده ملي كانت هنا غير على راس ديال الزيت، ما الزيت. واحد من دوك براش ولدو بقى متبع داك الزيت، قال او هذه ما غرقاتش البوال، هذه غرقه، او شوف شحال ديال الربيع، هذه كانت غرقت الداخل. وداك البرش بقى غادي تابع لا trace، تقول لي خو فين غادي؟ يقول لها بلاتي يا بلاتي، او فين كان با دخل تيدير هنايا، وبقى غادي حتى البلاصة فين غرق الطوموبيل. واحد خو اجي اجي اجي، ها فين غرق با الطوموبيل وسط الغابة. او هذا ملي كان جاي، وهذه ما كان لا piste هنا لا والو. قال لي راه كان مالك خيتي الله اعلم. قال لي بصح؟ قال لي والله العظيم انت تشوف واش تقبل طاير لها الطالو ديالها مقطع مهرس، راه كانوا هنا، الطوموبيل غرقت هنا، ما عرفت كيفاش خرجوها ما عرفت. هو يدخل للدار، داك البرا تيشوف ديك الستة تاع الشاو فيها، شوف فيها مشى غفلة، مشى تيشوف داك الصباط عامر بالرمل باقي، قطع لي داك حيد لي داك التحتاني ديالها، عرف ان بوه كان تما في الغابة مع السيدة. خو الكبير ما هضرش، يمكن شاف ديك القضية عادية، لكن الصغير ما بغاش تصرط ليه. هو يعيط على مو، انا امي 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 اجي اجي. قال لها شكون هي؟ قالت لي راه خت لطيفة. قال عرفتي فين لقينا الطوموبيل؟ ارجع للمدينة في الغابة. راجع حتى ياك ودا يركبها، جدي يركبها، راه خارجه، شتي الطريق اللي غادا الرباط الغابة. مشينا واحد النهار مشيو تما، الناس تيمشيو تما. ايوا شنو؟ الطوموبيل غارقة وسط الغابة، وخرجوا وسط الغابة. شي كعمر رجلها التراب، واش كنتي داير معاها في الغابة؟ هناك ما كان لا طريق لا والو، نقول لي والو، ما نقولش لي انا. هي تدخل عندها، قالت لها اجي يا لطيفة، اجي اجي، او هي تجي خط لطيفة ولا لطيفة ولا اجي. قالت لها الصباط عامر بالرمل فين كيبقى لك؟ قالت لها كنا غاديين وتخسرت الطوموبيل، نطلعوا لها تما بلاصة فيها الرمل. ايوا الدري قال لي تخسرت لكم وسط الغابة لداخل. قالت لها اين غابه؟ خصتكم الطوموبيل وسط الغابة، لقاو الزيت كوبا وسط الغابة. انت دخلتي ديري معاه في شي غابه، فين دخلتي ديري معاه تما؟ وتي الطاكسيات فين كاينين؟ اللي هو مشيتو تا خرجتوا على المدينة طريق الرباط ورجعتوا تقلبوا على الطاكسيات، ولا كون غداك وصلك، مالو ما داش وصلك حتى لدارك؟ اش هاد التخربيق هادي؟ قالت اخرى شوفي دابا انا ما كاين حتى مشكل، ما بغيتيش نبات هنا، انا ما غنباتش هنا، نمشي في حالاتي، صلاتو على النبي. كيفاش ما غتباتيش؟ هو تشدها من شعرها، ها هو يخرج باك المهدي، امريكا اش كاينه؟ اش ما كاين؟ بقات يفكها من الاخرى، شاده فيها. قال لك الدري الكبير واقف، هي ما تقولي في المحضر البروش يضربها، كنت معاه في الغابة تيثبت المواطن، كنت معاه في الغابة داخل تلقي مني، كنت معاه في الغابة. نوض الاخرى وهي تعلق، هربات، عرفت اش دارت، هربات، جات تجري خطفت جلابتها وبقات غادا هربانه، مشات. الحاج بقيت زايد مع المراة، تيقول المراة والله لا بقيتي عندي، والله لا بقيتي عندي بالله، والله لا تزوج بك، والله لا بقيتي مراتي، ولا بقيتي مزوجه بيا. هذا عافي بردهم الدراري وجلسوا، اعوذ بالله. ويبقات عليها الغدار، اما الغدار المراة ما تعرفش ما من الغدر حتى شافتها تما، والمصيبة شافت هذيك زوينة، شافت راسها مشات محمد. وهاد العيالات تلقاك ما الف وحده خايبة تلقاها تخاصم وتسكت، ولا لقاتك مع الزوينة عندك لطيف، وتلقاك مع شي وحده زوينة. كان شحال وحده جات عندنا كنا خدامين في البوليس، تشكي براجلها. تمشي مع شي وحده او لقينا راجلها مع شي وحده، واخا تلقاها زوينة تلقاها تعاود واحد المبعصه كي دايرة، ما تعطيهاش جغمه الماء. الا بغات تعاود صحاباتها ولا بغات تعاود البوليس، تمشي مع واحد خيتي والله ما تشوفها حتى الشوفه، واحد الكماله كي دايرة لطيف ودايره هكا واحد الوجه، قد ما كانت زوينة قد ما تيخيبوا فيها، قد ما كانت زوينة مرة تبقى تخيب فيها. هذيك تسال ما تجيش حتى الطفاري، ما تجيش حتى الصباعي. تيخافوا العيالات من الراجل اللي مشى دار شي خيانة جوجيه مع الزوينة، تتكون خطر. ماشي مع الخايبات الله يسامح صافي رجالهم هذوك، مع الزوينة لا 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 تشوف راسها مشات بشعيب. حتى الناس تبقى يقول واش مع راسك شوية انت، حتى انت تلقى على راسك ديري هذيك هذا النهار كله انت ناعسه، وبسيف حتى هو ما يمشي يدير ويدير ويدير. راه حتى في المحكمة شي واحدة خيانة الزوجية وحصل في المحكمة، راه حصل تلقى حتى دوك الرئيس شوية تيحد تيبقى يسولها وفين تتعرفي انت، حتى هذيك تكون زوينة تهضر مأدبة. انا عرفتو زعما ما قالش لي بجوجه، وانايا مشيت على اصل كذا كذا، حتى حنا عندنا بوش تيهضروا مزيان، تلقى مرة اخرى تتغوت ديما تدور ديك المراة تتصدعنا والله العظيم ما نتفرق معاها ولا سكتي سكتي وبسي ما يدير لك هادشي، عبر عليك والله عبر عليك. وتنخرجوا برا تبقاو نهضروا فيها زوينة ديك خيتي زوينة صافي مشي لخاطرو، شتي كي دايرة، شتي ديك مرت سخط الوالدين كي دايرة مصيبة. لا اله الا الله صافي. هو شرا هادي قالت لك الحاجة جمعت وتتغاوت معاه، او يطلع عليه واحد الفكرة شيطانية. مشات له للكوزينه ومشات لواحد المهراز عندها دوك المهراز البلديين دوك الطوال، دوك المهراز الطوال في واحد المدقه ديال مصوبه غير من الكارده حتى هي ديك المدقه، وهي تجيبها وراه والحاج جالس تيكمي وتيغوط واقف ضربي البنت حشومه كاع، اش بغيتي عندها؟ انا مالي انا هذا غادي البنت ونوصلوها، وتعاود تعطي بام وتعطي بديك المدقه الراس طف، ضرباتو ضربه واحدة ومرا صحيحه، وعندها هذيك كانت ديما تدق هي الدولة صحيحه بالدقان تدقو طرف، ضرباتو جوج ضربات، با الحاج هو يطيح راسو ما كانت فيه لا طاقية لا رزه، كان بقى عنده الشعر بحالي هنايا الضربة انا تجي مع هذول اللي ما عندنا الشعر الله يستر. انا عاودت لكم هاد القصة هذه، وكنت انا عندي واحد المهراز الله انا غنحيد هذيك المدقه شي نهار عندي ديال النحاس انا تضربني ما نوضش. ايوا سيدي ضرباتو طاح، بداو بلاتو ما عيطوا على اختهم ساكنة حداهم، جات تدخل شي جيران انا طيب هزوا الراجل للسبيطار، هزوا للسبيطار الراجل كلاها عاد تيبخبخ، اداو الراجل للسبيطار دخلوه للمستعجلات، هزوه تيجريو به مالو ها شي بنتو تقول لك طاح في الدار جالس معنا طاح هذا طاح لا تيلعب الجمباز طاح، تقول من الطوق طاح. المراة تقول لهم دبر راسو هو ظالمني معدي عليا. الدري تيقول يا خويا داووه ديروا ليه فاس مع الاقل. طاب ولادهم تيمشوا دوك اللي تيمشيو للمستعجلات ولادهم كيفاش تيبقاو يهضروا مع اطباء، وفين هو الطبيب دابا فين هو؟ وعلى الاقل يديروا لها سيروم اصاحبي، يديروا لها سيروم تقول لها بلا. ولدو تما تيغوت عليهم في les urgences، واحد البوليسي تما جا من البوليس تيكون في les urgences، مال هاد السيد؟ قال لي اش عنده اش عنده طاطا لا مضروب ما مضروب لا كذا، التليفون البوليس. جاو الدراري ديال la permanence دخلوا تما، السلام عليكم السلام بخير سيدي لاباس، مال هاد السيد هذا؟ قال لي شنو مال شكون ضربو؟ هذا مضروب. تناقش مع الوالدة الراس، المهم مناقشة مع الوالدة، واخا كاين مشكل سميتك كذا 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 كذا، غتجيبوا لنا شهادة طبية وغتجيو عندنا من يفيق جيبوا لنا الشهادة الطبية ديالو ويجي بغى يدير المتابعة. واخا سيدي واخا صافي. والحاج دوز 3 ايام تما في les urgences، والنهار الثالث مع الصباح جاو فيقوا لقى الحاج ميت، مات با الحاج، مات السي المهدي توفى الله يحفظنا ويحفظكم، مات. مات عاوتاني دخلوا البوليس على الخط، دخلوا البوليس على الخط، جاو السبيطار لقاو الراجل ميت. الشهادة ديال الطبيب تقول بانه ضربه على راسه تسببت له في ذاك في ال crâne ديالو تشق، تسببت له في hémorragie interne في الراس، مات. اداو المراة، داو ولادها. اشنو وقع؟ اسيدي دخل عليا مراة كان جالس معاها في الغابة مقصر معاها. شكون اللي قال لك مقصر معاها؟ ولادي. شكون ولادك؟ ما هما دخل ولدي لا محضر. قول انت. الكبير قال لي ما جا الوالد للدار مع هاد السيدة، جا للدار. المهم قال لي هادي راه نسيبت واحد السيد صاحبو خت مراتو تعشى معنا وداك الشيء. والاخوات هو راه من مشينا قال لي با سير جيب الكاميو، مشينا نجيبو الكاميو. خويا مشى تيقلب قال لي لا راه ماشي الطوموبيل خاسرة راه غارقة، راه بلاصة فين غارقة، وداني حيت الزيت ديال الطوموبيل تبعناه لان الطوموبيل غارقة وهذا. والرمل تما بزاف، عامرة بالرمل. وجانا عجب، قال لي هاد خويا صغير، قال لي با راه كان مع ديك خيتي في الغابة ومزيانه في الدار، شفنا الصباط عامر الرمل وداك الشيء، وقلنا للوالده. المهم تناقشوا، امي دابست مع ديك خيتي، وديك خيتي تكامشوا، وديك خيتي هربات وامي ضرباتهم. هاد خيتي شكون اللي قال لكم؟ نسيبت صاحب با. فين ساكن؟ تما هنا نيت، سيروا جيبوه. امشاو جابوه. اقول انت اش وقع؟ انا كان عندي معشي، جا عندي معشي صاحبي، داكشي ديال البيع والشراء ديال الفلاحة، ماشي تعشي داكشي اللي كتب الله، تعشي داكشي اللي كتب الله. اخت ديال المراة ديالي بغات تمشي للمدينة، بغات تمشي للبلاد عندهم. قلنا ودي دايز دير وصل الطاكسيات، سي المهدي وصل الطاكسيات، وصار خبر راه مات الطاكسيات. جيت انا ما رجعتش عندك في الليل مضروبة وداكشي، لا ما قالتش راه دابزنا معاك هذا، لا ما اتصلتش بكم بالتليفون تقول لكم راه انا دابزت مع مرت الحاج وكذا، لا حاشا. جيب مراتك وما يدخلوا مراتهم. اش تجيك هاد اختي وكيفاش جات عندكم؟ المهم جات عندنا ضيفه، عرض عليها راجلي، قال لي اجي عندنا مرحبا بك ضيفه. راجلك عرض عليها، هي سمعت الموت خافت راسها، قالت هذه الموت غنشوفها كاملين، بقات تقول شوية الصح. ايوا وقصرت معانا وبغات تمشي، قال لي ديها وصلها، وما عرفت مشى هو وياها. المهم ما اتصلتش بيا، ما عاد لك بالتليفون لا والو. اختك فينا هي؟ واختي قالت لهم راه دابا في تيفلت، يلاه يمشيو. مشاو البوليس معاها. شتي تماره، روح باينة وشوف شحال فيها تماره باش تعرف البوليس الله يحسن وانا محق الله العظيم. هز سيدي تيفلت، امشاو جابوا ديك السيدة. قال لك يوقع، قلت واش اخبارك الحاج مات، السي المهدي مات؟ في اخبارك. شكون اللي قال لك؟ نسيبن راجل اختي عيط لي بالتليفون. عيط لك اش قال لك؟ قال لك مرض مات، ضرباتو مراتو ولا ما عرفت داكشي. انت اش كنتي دير عندهم في الدار؟ قال لها شوف انا كاين كلشي دابا، قلنا الصراحة كاع تبقاي تخرقي علينا انت. انا فاش كان غيديني المهم ما لقيناش الطاكسي وردني لدارو. وفين مشيتي انت وياه؟ فين مشيتي؟ قصرنا وداني لعند غادي بيا ركبني، ما لقيناش الطاكسيات وردني لدارو. دخلتي معاه للغابه ولا لا؟ ودخلني للغابه. دخلك للغابه، واش وقع في الغابة؟ المهم انا من دخلني للغابه قال لي انا غنبقى نصرف عليك وهذا وهذا، وانا راه باغيك في الحلال وكذا وكذا. واش وقع؟ والمهم اللي وقع في الغابة وقع وهذا. شرطك شرطك عطاني 30,000 فرانك، عطاك في الغابة مقابل وجرتكم السيد بعدا، جرنا واحد مول الطوموبيل وهذا. قالوا ولادو شكون مول الطوموبيل اللي جرهم؟ قال لي ولد فلان مول pick-up. مشاو تيقلبوا عليه، جابوه حتى هو، جابوه هذا ربحتو جارين 48 ساعة جابوه. قول لي هاد السيد لقيتو في الغابة؟ اييه. منين جريتو الطوموبيل؟ من الداخل ديال الغابة. شكون اللي كان معاه؟ هاد السيدة كانت معاه لداخل في الغابة، فضينا. انت كنتي لداخل انت وياه ومزيان ما اعترفتي، هادشي كلشي محاضر تاكد بانك كنتي معاه داخل في الغابة وهذا وهذا وهذا. اذا كان فساد بيناتكم. وانت فين تعرفتي عليه مزيان؟ كيفاش تجيتي تما وجيت عنده للدار وهذا؟ قولي لنا، قولي زيدي كملي كلشي. انا المهم نسيب عيط عليا، قال لي واحد السيد راه باغي يتعارف معاك وباغي كذا وباغي كذا وباغي كذا وباغي كذا، وعود ما يمشي تيدي البنات وداك الشيء، بغاك انت تكوني مثلا يصرف عليك وتبقاي معاه. المواجهة بينها وبين نسيبها. قلتي لي هذا الشيء ماشي عيطتي لي وقلتي لي السيد راه بغى يتعارف معاك وهذا وهذا. النسيب بقى تيجبد في عينيه، جابوا مراتو دير المواجهة معاهم بثلاثة. المراة ما بين ولات حاصله، مراتو ما بين ختها وراجلها. ختها تقول هو اللي جابني وقال لي هذا السيد غيصرف عليك وغيدير لك وغيدير لك وقال لي سيري معاه. اختها والراجل تيقول لا انا غا تعشات معنا كيوصلها. اختها بقات وسط قالت لهم انا الصراحة عيط على اختي وجابها وقال لها ها انت اللي بغيتي هذه البنت تعرف معاها بلا ما تبقى تفسد وتمشي هنا وهنا، هذه راه اخت فلانه وهي اختي نيت بصح راه مطلقه، وعاونها وعاونها وعيش انت وياها وكذا وكذا وكذا. ظهر الحق وزهق الباطل. كل شيء عنده الصح الا الحاجة ديك الزرواطه باش عطاك الحديدة باش عطاتو ما كانش تعطيه ديك الحديدة هذيك، كون ضربته على الكتف ترسو ولا شي حاجة، هي مشات للراس ومن فاك تدق ويدقو عطاتو. قدموه المحكمة كل شيء بمحاضر مسطرة كاملة، قدموا كل شيء. المراة مسكينه عطاو 10 سنين. الكبر ديالها، جريمة تتعلق بالشرف، ظروف التخفيف، هذا عطاوه 10 سنين. النسيب عطاوه 6 شهور تحريض على الدعاره، هو اللي دار الدعاره ما بين هذه وهذه. الدعاره خلى مشكل في الدار دابا مع ختها ومع الروينه. الاخرى عطاوها 3 شهور انها فساد، عطاوها 3 شهور فساد. كان الحكم منطقي واخا كاين فين الموت، مشات تفسد معاه فساد، لانه حتى اللي غيقول.